ريع هذا الاكسبيشن تبع او المعرض لاصفهان حيكون ريع ورايح لغزه بما اني انا فلسطينيه الاصل وبكتب شويه شعر. فعامله على المناسبه قصيده اسمها غزه هاشم. واللي بيسال ليش غزه هاشم مش كليه بالهاشميين تبع الاردن، هاشم لانه محمد عليه الصلاه والسلام عمه توفى خلال سفرات الشتاء والصيف في غزه وانبنى له ضريح، فتيمنا بكنية النبي عليه الصلاه والسلام رجع بقول، فصار اسمه غزه هاشم كنية للنبي. فاذا سمعتوه عم تتردد كون غزه هاشم بتعرف شو قصدي. وراح أقول هالمرة باللهجة الغزوية مع إني أنا من عكا، بس ححاول يعني. حصروا غزة بعقر ديارة، حصروا غزة بسجن مكبر، وقالوا غزة ما تتحمل شكت إبرة أصغر هزة، ما تتحمل ضرب معول قطعوا عنها لازم غزة تجوع وتعرى حتى عن العزة تتخلى. صاحب غزة ورب العزة ما أتحول، لازم أقاوم وعيون ولادي تتحرر. قالت غزة ما أستسلم ما أتنازل، والله يشهد عز وجل شوكة غزة ما تتكسر. وصارت غزة عم تتلقى جمر ونار، وصارت غزة مهد الشهداء في كل شارع وفي كل دار، وموقف غزة ما يتبدل حرة حرة رغم النار. اجتمعت قمة حتى تدون موتك غزة قدر مقدر، فتح المعبر مش هالساعة بعد جنازة رح يتقرع. لكن غزة هاشم رفضت، يقولوا عنها إنها انتحرت وعن كرامتها إنها تخلت. غزة هاشم حفرت قبرا دفنت فيه كل مذلة، والأول مرة التاريخ يشهد عين تقاوم مخرز. وهب الشعب بكل الأرض ينصر غزة. غضب العالم عم يتفجر، اصمدي غزة ورب العزة تحت جراح عرش الحاكم رح يتزلزل. اصمدي غزة، كل العالم عم تتردد والحلم العربي مكسور. ايمتى يبدا يتبلور؟ ومشهد غزة يوم بيوم جمرة حمرة، وموقف غزة ما يتغير ما يتبدل وما يتقدر. وبصوتها انين مدوي هو عيون غزة، دمعة بتكبر دمعة سخنة بتنزل حرقة، والغصة تعصر جواتها. وين إخواني؟ وينك مكة؟ وينك أزهر؟ وعشناب الأطفال تصرخ ما في حاكم فيها الأمة يقدر يفتح حتى معبر. لكن غزة رغم الغصة تحمي شرف الأمة الأكبر. وريحة غزة ما تتغير، ريحة غزة مسك وعنبر، في شريانة نبض العزة ودم النازف نهر الكوثر. ماضي وحاضر وبالمستقبل شوكة في عين الإعداء دايم. شوكة غزة ما تتكسر و
والله يشهد عز وجل غزة هاشم ما تستسلم وشوكة غزة ما تتكسر. Today from my past. At a time when pretty girls keep watch for tooth fairies, picking up fallen pearls, I saw your body fall down on our garden path. Daddy, why did you hide us there that day in the cellar? Daddy, why did you take fright? Why did you open the door for the soldier? How many times did you warn me not to do that? Especially when they invaded our neighborhood last night. After the big bang reverberated in my ears and the gunpowder singed my nose, I cried so loud. I cried so loud. I want my dad. I cried and cried until I went to bed that night. I cried for you to come back, but you never did. You never showed up. I looked for you in the bedroom, in the hallway, and in my mother's eyes. You were not there. I asked for you 1,000 times, but my mom said, you have gone to a place called heaven. Daddy, what made you lie? You said before, I am your heaven and the apple of your eye. Why did you lie? You used to tell me that you would be always there for me. But when I screamed your name, you never came. You never came back. Daddy, I wish you were here now to yell at me, to hold my face with your soft hands, to save me from the stabbing pain that digging inside my heart, to protect me from unbearable flashbacks of your fragile body crashing onto the cold concrete slabs out there on our garden path.